أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. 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 اقرأ اقرأ قلقلہ ہوگا اور قاف موٹا بھی ہے. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. من علق यहाँ गुन्ना नहीं होगा. من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. أكرم. أكرم. را موٹا کریں. أكرم. أكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. أكرم را موٹا. أكرم. الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن
الإنسان ليطغى أن رآه استغنى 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 إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى वहाँ मोटा होगा إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى إن إن ال إن إن إلى رب إن إلى إن إن إلى إن إلى ربك الرجعى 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 शाबाश शुरू से पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق इको खौफ मोटा मोटा करे और कलकला करे इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ اقرأ باسم ربك الذي خلق इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم وربك الأكرم ربك الأكرم أكرم را موٹا أكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم وربك الأكرم وربك الأكرم وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم أكرم أكرم را موٹا اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم أكرم را موٹا
أكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى كلا إن الإنسان ليطغى ليطغى موٹا كلا ليطغى إن كلا إن الإنسان ليطغى كلا كلا إن الإنسان ليطغى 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 أن رآه استغنى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى